الجزائريين يريدون أن تقوم دولة تحت وصايتهم ليستغلوا خيرات المغرب ويدخل واحد المنطقة معزولة، ماشي منطقة محررة، معزولة، لأن كاين صراع مع الجزائريين، لأن الجزائريين يريدون أن تقوم دولة تحت وصايتهم ليستغلوا خيرات المغرب ويدخلوا إلى المحيط الأطلسي. طيب، لأن ليس لديهم منفذ إلى المحيط الأطلسي. قال لهم المغرب بارك الله تعالوا نعطيكم منفذ إلى المحيط الأطلسي. لماذا هذا الإصرار؟ طيب. وأما فيما يتعلق بالصحراء الذي حررها، هذه الصحراء، لأن هناك فرق بين الاستعمار. المغرب عنده حماية، كانت عنده حماية، أما الاستعمار كان في الجزائر، وكانت آنذاك فرنسا تقول بأنها سوف لن تخرج من الجزائر، وبالتالي فرنسا استعمرت مجموعة من الأراضي المجاورة وضمتها إليها. عندما خرجت وجدت الجزائر خريطتها كبيرة جدا بالتركات ديال الاستعمار الفرنسي. ونحن تعاملنا مع هذه النقطة بالفضل ولم نتعامل بالعدل. وبعد ذلك تريد الجزائر أن تقفز على هذه الأراضي التي أخذتها، وقلنا إن الله غفور رحيم، وتريد أن تقفز إلى أراضي أخرى حيث يوجد الصحراويون أنفسهم. سنعود لك بعد قليل. عندك مسألة ثالثة إذا طرحت علي مسألتين. لا أخي الهاشمي، أنت ما خليتنيش درت المداخلة.